يا أول المدى الذي سرنا إليه من قديم حاملين شمسنا وحلمنا وحاملين غيمنا ورعدنا وبرقنا وحاملين طلعة العناب في نسائنا وساعد الزيتون والجبال في رجالنا وسبعة من خيرة الأقمار في أطفالنا. يا أول الروح التي كانت هنا منذ القديم في دوالي ظلنا في وردة أعلى من الطوفان في زوادة العصفور والمحارب البحري في أسطورة التكوين بعد الموت قبل الموت في الصوت الذي يمتد أفقا في المساء الرحب كي تطير خيلنا كي نقطف الرؤيا ونغري قلبنا لكي يحب أولا وثانيا وعاشرا وسوسنا. يا أول الشعر الذي سترضع الطيور سره وبحره لترفع السماء في بلادنا وتوقظ الغناء في ساحاتنا. يا كلنا من أول التكوين حتى نصرنا من بحرنا لنهرنا. يا شارعا يموج بالشعوب لا الدول. يا هادئا يا عاصفا كزهرة برية كبرتقالة الأمل. يا دمنا يا صوتنا يا ريحنا يا جوعنا للشمس والأغنية. ها قد عجنا الأفق بالحرية فاصعد بنا ولنشتعل في الميجنا. هذا التراب ثوبنا وجسمنا وروحنا وكل زهرة هنا شهيدنا وكل طفل باسق قصيدنا وكل برتقالة مشمسة عيوننا. وهذه بلادنا وهذه بلادنا بلادنا بلادنا. Thank you.